Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biyad Mustafa. Aujourd'hui, donc, je vous propose un chapitre qui est très important et aussi il est difficile pour la plupart des élèves. Alors, ce chapitre, c'est la trigonométrie. D'accord? Donc, ملي تنقول la trigonométrie, هنايا اغلب les élèves اللي عارفين هذا الشابيتر هذا راه تيعرفوني غنهضر على الكوسينوس والسينوس وطونجون. داكوغ هادشي باش معروف في التريغونومتري. Très bien. Donc, نبغيكم الله يرضي عليكم il faut se concentrer avec moi. D'accord? Et Inch'Allah الدرس ما غاديش يبقى difficile. D'accord? Première chose في التريغونومتري غادي نهضر على trois unités de mesure pour les angles. Alors حنا تنعرفوا لونغل عندها واحد لونيتي اللي كنا تنشوفوها من شحال هادي اللي هي الدوغري. هاد السنه غادي نشوفوا كاين 3 تيب دونيتي. كاين عندنا لو غاديان، داكوغ، كاين عندنا لو دوغري تنعرفوا، داكوغ، وكاين عندنا لو غراد. اذا غنشوفوا 3 unités pour les mesures des angles. Très bien. الحاجه المهمه هنا اللي خصنا نعرفوا هو كيفاش مثلا تعطاني واحد الميزور اون غاديان، كيفاش يمكن ليا نحولو اون دوغري و بيان اون غراد. يعني كيفاش يمكن ليا ندوز مثلا من واحد لونيتي ا لوتر يونيتي، سواء من الغاديان دوغري ولا من دوغري لغاديان ولا من غراد لغاديان ولا غاديان لغراد اكسيتيرا. هنا باش ندوز من يونيتي ليونيتي خصني نكون عارف هاد لا ريغل اللي خصني نحفظها. هادي الله يرضي عليك خصك تحفظ هادي تري امبورطون. شنو هاد لا ريغل؟ انه 180 دوغري، هنا هاد الميزور الي اون غادي اون دوغري باردون. شنو تتساوي اون غاديان؟ كتساوي بي غاديان. هاد غاديان لونيتي ديال الغاديان، l'unité غاديان، داكوغ، ديال لونغل. اي 180 دوغري كتساوي ايضا 200 غراد. غراد تنرمزو ليه بالجي ار دي. دونك الله يرضي عليكم هادي لي تري امبورطونط. هاد لا ريغل 180 دوغري ان غاديان ايكالا بي ان غراد ايكالا 200. داكوغ. تقدر تعطوني اكزرسيس وقول لي convertir مثلا 30 دوغري اون غاديان. دونك انا الا بغيت نحول واحد ميزور اون دوغري لغاديان، شنو تندير في الوساخ ديالي؟ كندير واحد العلاقه اللي هي ثلاثيه تتعرفوها جميع، دونك شفتوها في البروبورسيوناليتي. بطبيعه الحال تنستغل هاد القاعده هادي. شنو تندير؟ 180 درجه 180 دوغري تعطينا بي غاديان، داكوغ. 180 درجه كتعطينا بي غاديان. مي 30 دوغري باغي نقلب شحال تعطيني كوم ميزور اون غاديان. هنا في هاد الحال شنو تندير؟ علاقه ثلاثيه. اكس شنو تساوي؟ انا تنقلب على لا ميزور اون غاديان ديال 30 دوغري، غنشد 30 نضربها في بي نقسم على 180. دونك اكس شنو تساوي؟ 30 فوا بي سي 30 بي sur 80 دوغري. اي باغ لا سويت هنا نديرو غير اختزال ريدكسيون. هنا نقدر نختزل ب 10 تبقى لي 3 sur 18، ومن بعد 18 راه هي 3 فوا 6، واحد 3 تمشي مع 3 تبقى ليا الفوق بي ومن تحت تبقى ليا 6. نتوما الا خديتو غير 30 sur هاد 30 على 180 درتو ليها اختزال غتخرج لكم 1 على 6. 1 على 6 الا ضربتوه في هاد بي اللي باقا ليا هنايا غتخرج ليا بي sur 6. كنجي هنا نكتب بي sur 6. تري سامبل. بغيت نعرف هاد 30 دوغري نعرفها مثلا شحال تتساوي مثلا بالغراد. دو ميم فاصون شنو ندير؟ 180 ان غراد شنو تتساوي؟ 200 غراد، داكوغ. وغادي نشوف 30 دوغري شنو تساوي بالغراد، نسميها اكس. اي باغ لا سويت شنو ندير؟ اكس ايكال كوا 30 فوا 200. تنقدر نجاوب بهاد الشكل هذا. تبع 30 فوا 200 هاك 30 فوا 200
divisé par 180 tout simplement. صافي تنحسب تنختزل هذاك الشيء اللي غادي يخرج لي هنايا هو اللي غادي نجي نكتبو هنايا. داكوغ. الا خرج لي شي عدد فيه الفاصلات سي ميو ناخدو رقمين بعد الفاصله، غير جوج ارقام راه كافي. تري بيان. بارفوا يقدر مثلا يعطوني واحد الميزور اون غاديان مثلا بي سور 4 وقول لي لقى لي اون دوغري. هنا ملي تنبغيو ندوزو من الغاديان للدوغري ولا ولا الكراد سي تري فاسيل. هنا يسوفي غير هاد بي نعوضوها ب 180. حنا تنعرفو بي غاديان كتساوي 180 دوغري ياك، و 4 نخلوها في بلاصه ونحسب. هادي الا قسمنا على 4 تعطينا 45 دوغري. داكوغ. عندي مثلا بي على جوج دو ميم فاصون بي نعوضها ب 180 نقسم على جوج سي 80 دوغري. داكوغ. دونك سي تري سامبل. سواء تنخدم بحال هكا الا كنت باغي ندوز من الغاديان دوغري، اولا دو فاصون جينيرال نستعملو علاقه ثلاثيه كيف ما درنا هنايا في هاد لي زيكزومبل اللي شفنا، وتلقى تنمكن ليا نحول واحد الميزور من واحد لونيتي لونيتي واحده اخرى. داكوغ. الحويجات اللي خاصكم الله يرضي عليكم تعقلوا عليهم بالنسبه لهاد الفقره هادي ديال لي زونيتي واللي هما امبورطون. عندنا دي زونغ اللي الميزور ديالهم اون غاديان خصنا نعرفوهم بالدوغري شحال تيساوي، بحالاش مثلا وهادو امبورطون. بي سور 6 خصني نعرفها اون غاديان. هادي بي سور 6 اللي اون غاديان بالدوغري. الا مشيتي عوضتي بي ب 180 وقسمتي على 6 شحال غتعطيك 30 دوغري. دونك هادي الله يرضي عليكم ا روتونير. بي سور 6 ايكال 30 خصها تحفظ هادي. ايضا بي سور 4 هادي سي 45 دوغري خصها تحفظ هادي تا هي. بي سور 3 هادي سي 60 دوغري خصها تحفظ هادي تا هي. ثم بي سور 2 سي 90 دوغري خصها تحفظ. اي فينالمون بي راه تتعرفوها جميع راه هي 180 دوغري. دونك هادي راه معروفه. دونك هادو سو سون دي زونغ اللي هما ابيتيي تنشوفهم بزاف. داكوغ. خصهم يتحفظوا هادو ملي تتلقى شي ميزور فيه بي عارفو راه اون غاديان. داكوغ. هادي معلومه عقلوا عليها مزيان. تري بيان. Maintenant je passe à d'autres choses. هنا غادي نهضر على l'angle géométrique et l'angle orienté. Angle géométrique et angle orienté. D'accord. نعطي واحد ليكزومبل خصني نميز بيناتهم. بالنسبه الى خديت هاد لونغل سمينا او ا بي. تري بيان. بالنسبه لهاد لونغل ملي تنهضر على هاد لونغل كوم اونغل جيومتريك غادي نسميها هاد لونغل تنهضر على هادي يمكن لي نسميها ا او بي، او بيان نقدر نسميها بي او ا. وهنا او اللي درنا فوق منو هاد الشابو راه هو لو سومي ديال هاد لونغل. هنا في هاد الحاله تنهضر على اونغل جيومتريك، وهاد لي زونغل جيومتريك هما اللي تنشناهم من البريمير جوسكا ماتنون. داكوغ. تري بيان. ملي تنهضر على وبطبيعه الحال عندهم واحد مازال ما هضرش على هادي، نبقى نهضر على لونغل جيومتريك بعدا. هاد لونغل جيومتريك حتى بالنسبه على ميزور ديالها توجور الي بوزيتيف، ولونغل عندها سول ميزور يعني ما عندهاش ميزور واحد تيكون. وباش نحسب هاد الميزور لا بليبار دي طون نقدر نستعان بالرابورتور المنقاله نحسب. دونك غادي نلقى لا ميزور. داكوغ. تري بيان. المنقاله تعطينا داكشي اون دوغري بيان سور. تري بيان. فوالا. دابا غادي نهضروا على لونغل اورينتي. نبقى في هاد ليكريتور. ملي تنهضر على لونغل اورينتي في هاد الفيغور هذا يمكن ليا نتكلم او يمكن لي نكتب هاد ليكريتور هذا او ا او بي. شنو كتشوفوا هنا هاد ليكريتور شنو تتقرا؟ لونغل اورينتي دي دو فيكتور او ا او بي، او بيان تو سامبلومون يمكن لك تقراها بطريقه اخرى لونغل
orienté compris entre ces deux vecteurs OA ou OB. OA OB. L'angle اللي بيناتهم هي هادي. داكوغ. مي ملي تنكتب هاد ليكريتور هنا تنكون تنهضر على اونغل اورينتي، ولونغل اورينتي شنو تتساوي؟ الميزور ديالها كيساوي الميزور اللي عندي هنايا، داكوغ، ديال لونغل جيومتريك. نسميه مثلا، تخيلوا مثلا هنايا الميزور ديال هادي جيومتريك نسميه واحد العدد الفا باغ ياك، نقدر مثلا 30 درجه ولا 40. حنا ناخذ واحد الميزور اللي هو اون غاديان باغ اكزومبل الفا، نفترضوا لانه لونيتي اللي غادي نخدموا بها بزاف في هذا الدرس هذا هي الغاديان. داكوغ، هذه معلومه مهمه نعقل عليها مزيان. دونك افترضوا هنا الميزور ديال لونغل ا او بي هو الفا. دونك هذا الميزور ديال لونغل جيومتريك اللي ترمزوا لها بهذا الشكل هذا. مي مالا الا كنت تنهضر على هاد ليكريتور هادي اللي تتعني ليا لونغل اورينتي اللي هي اون فيت تتبان لي بحال لونغل جيومتريك. مي اون فيت شنو تنديرو هنا ملي تندير هاد ليكريتور وتنكون تنهضر على لونغل اورينتي، كناخذ هاد الميزور تنكتبو كوم سا، اي بارفوا تتكون عندنا واحد الموا هنايا وغادي نقول فوقاش تتكون هذيك الموا بلوس كنزيد واحد لو تيرم توجور هو اللي تيميز لونغل اورينتي اللي هو 2 كا بي افيك كا ابارتيان زد. داكوغ. تيبقى فوقاش هذا تيكون بوزيتيف، فوقاش تيكون نيجاتيف. شوفوا معايا الله يرضي عليكم، ملي تنشوف لونغل او ا او بي هنا لوردر il est très important. بدينا بالفيكتور او ا، ها هي الفيكتور او ا، هلي الفيكتور او بي. دونك كنمشي للفيكتور او ا اللي هي هادي وكندير واحد السهم من الفيكتور او ا فيغ فيكتور او بي. هاد السهم شنو تيبان ليا؟ كيبان ليا المنحى ديالو بحال المنحى ديال الحركه ديال عقارب الساعه، لي زيغوي ديال لا مونطر. دونك ملي تيكون المنحى ديال لونغل من هاد الفيكتور اللي كاين هنا قبل هذا تيكون بحالو بحال المنحى ديال عقارب الساعه، هنا تنقول هاد لونغل الي اورينتي نيجاتيفمون. هادي غير اتفاق ديال علماء الرياض اتفقوا على هاد القضيه هادي، انه ملي تيكون ميزور ملي تتكون عندنا واحد لونغل كوم سا، انه السهم اللي تينطلق من هاد الفيكتور الاولى فيغ هاد الفيكتور هنا هو السهم وضحته هنايا بحالو بحال، يعني ملي تيكون هاد المنحى بحالو بحال المنحى ديال الحركه ديال العقارب ديال الساعه. العقارب ديال الساعه راه كيدوروا في هاد المنحى هذا هاك. داكوغ. في هاد الحاله تنقول لونغل الي اورينتي نيجاتيفمون، والعكس كنقولوا اورينتي بوزيتيف. هنا في هاد الحاله هاد العدد اللي غيكون هنا غادي تكون عنده غيكون نيجاتيف. حنا الا افترضنا الفا هو الميزور ديال هاد لونغل جيومتريك غيكون بوزيتيف الفا، ولا زدنا واحد الموا دونك غيولي عندنا هذا ميزور اللي نيجاتيف. بلوس كنزيد هاد لو تيرم اللي هو تري امبورطون في لونغل اورينتي اللي هو 2 كابي اللي تيميز لونغل اورينتي. وبالتالي هنايا هذا تيشير ملي تنزيد 2 كابي افيك كا ابارتين زد، هذا تيعني ان هاد لونغل اورينتي اللي هي دي دو فيكتور او ا او بي ما عندهاش غير ميزور واحد، عندها بزاف، لانه عشاك فوا نقدر كان نعطيها واحد القيمه. الا عطيت كا كتساوي زيرو ماشي بحال عطيت كا كتساوي واحد، ماشي بحال عطيت كا كتساوي جوج، ماشي بحال عطيت كا مثلا كتساوي ناقص 3، لانه كل اشاك فوا الا حسبت غادي نلقى واحد ميزور مختلف. هذا تعني ان هاد لونغل اورينتي ما عندهاش ميزور واحد، عندها اون انفينيتي ديال لي ميزور. داكوغ تري بيان. واحد المعلومه اخرى الله يرضي عليكم، هاد ليكريتور هادي بارفوا ولا بليبار دو طون يمكن لينا نكتبوها باختصار بهذا الشكل هذا او ا او بي، وعوض جوج شرطات اللي هي تتمثل ايكال تنضيفو شرطه اخرى وتنكتب هاد الميزور اللي عندنا سواء كان بوزيتيف ولا نيجاتيف. افترضوا عندنا هنا موا الفا وتنجي هادي عوض ندير بلوس دو كابي تندير هاك هاد ليكريتور هادي موا الفا وتنقراها مودولو دو بي، مودولو دو بي. دونك هاد ليكريتور هادي غير اختصار لهاد الكتابه هادي. دونك الا لقيتي شي اكريتور بحال هكا راه تتعني هاد الكتابه هادي.
بما انا لقيتي مثلا شي ميزور ديال بحال اكس ايكال بي سور 4 موديلو دو بي، في الحقيقه هاد ليكريتور راه هي اكس ايكال باردون، الا لقينا اكس ايكال بي سور 4 موديلو دو بي، في الحقيقه هاد ليكريتور راه هي اكس ايكال بي سور 4 بلس 2 كا بي افيك كا ابارتيان à زد. غير باختصار هاد ليكريتور تنكتبوها حنا بهاد الشكل هذا. داكوغ تري بيان. مزيان. اما الا كنت تنهضر على دابا نقلب هاد لي دو فيكتور، ندير مثلا او بي او ا. هنا شنو ولا تيبان ليا او بي او ا؟ الفيكتور الاولى هي او بي، دونك كنطلق من الفيكتور او بي فيغ فيكتور او ا بهاد الشكل هذا. شوف لو سونس كي غادي يولي دابا، ولا عكس العقارب ديال الساعه، حركه عقارب الساعه. هنا من تيكون عكس المنحى ديال هاد لو سونس ديال هاد لونغل، لو كونترير ديال الموفمون ديال لي زيغو ديال لا مونطر. هنا تنقول هاد لونغل الي اورينتي بوزيتيفمون، وهادي قلنا اورينتي نيجاتيفمون لان لو سونس مع الحركه ديال عنده نفس لو سونس ديال الحركه ديال عقارب الساعه. وهنا او بي او ا قلنا الي اورينتي بوزيتيفمون. علاش؟ لانه لو سونس ديال هاد لونغ ها هو كنشوفو المنحى كيدير هو عكس الحركه ديال عقارب الساعه. هادي باغ ديفينيسيون باغ كونفونسيون لي ماتيماتيسيان خداو اتفقوا على هاد القضيه هادي. داكوغ. اذا هنا تندير ايكال الفا اللي هو لا ميزور برينسيبال اللي في هاد الحاله غادي يكون باردون لا ميزور ديال هاد لونغل جيومتريك اللي هو بطبيعه الحال بوزيتيف. داكوغ، لانه قلنا اورينتي بوزيتيفمون بليس دو كاب. وبطبيعه الحال هاد ليكريتور هادي الا بغينا نكتبها باختصار تنكتب سولمون ايكال الفا نزيد واحد الشرطه ثالثه هنايا موديلو دو بي. داكوغ. دونك الله يرضي عليكم، خاصني نعرف دابا ان لونغل اورينتي حاجه مهمه، ما عندهاش غير ميزور واحد، عندها اون انفينيتي دو ميزور. مي الا كنت تنهضر سولمون على اونغل جيومتريك راه عندها سول ميزور. هادشي كنا تنعرفو من شحال هادي. غنعطي واحد ليكزومبل. تخيلوا معايا عندي واحد لو تريونغل داير هاك، ريكتونغل اون ا، ناخدو ا بي سي. انا الا تنهضر على لونغل اورينتي ا بي ا سي، شحال تتساوي هاد لونغل؟ بارفوا تنزيدو واحد الشابو هنا، وبارفوا تنديرو الشرطه بحال هكايا، وبعض المرات ما تنديرو والو. راه توجور تنهضر غير تشوف فيكتور بوان فيرغول فيكتور واحد اخرى، عرف راه هنا تنهضرو على اونغل اورينتي. داكوغ تري بيان. هاد لونغل اورينتي ا بي ا سي كنمشي نشوفها في الشكل. ها هي فيكتور ا بي، ها فيكتور ا سي. الا درت لو سونس من هاد فيكتور ا بي فيغ ا سي، شنو تنلاحظ؟ ان هاد لو سونس بحالو بحال الحركه ديال عقارب الساعه. وبالتالي هنايا وانا عارف هادي راه ريكتونغل يعني اونغل ضوء هادي ياك، اونغل ضوء يعني 90 درجه، و90 درجه قلنا هي بي سور 2، قلنا هادو خصهم يتحفظوا. و بويسكو عندي لونغل الي اورينتي نيجاتيفمون. علاش نيجاتيفمون؟ لانه لو سونس ديال هاد لونغل من ا بي ل ا سي، شوف لو سونس بالاحمر، راه بحالو بحال الحركه ديال عقارب الساعه. وبالتالي هنا راه عندنا يكون لا ميزور كندير هنا ايكال موان بي سور 2 لانه اورينتي نيجاتيفمون. وما تنساش ندير بلوس واحد لو تيرم لو توجور اكزيست بور لي زونغل اورينتي اللي هو 2 كا بي. هاد 2 كا بي شناهي؟ سي ان نومبر بار عدد زوجي مضروب في بي، بحال 4 بي 6 بي موان 8 بي موان 10 بي اكسيتيرا. داكوغ. وبطبيعة الحال قلنا هاد ليكريتور الا بغينا نكتبوها دو فاسون بغيف كنكتبو سولمون ا بي ا سي. داكوغ. تندير 3 tiré comme ça, moins pi sur 2, modulo 2pi. D'accord? Très bien. Parfois, الله يرضي عليكم تقدروا تلقاو شي ميزور ديال هاك x égale مثلا pi sur 3 modulo seulement pi. إلا لقيتو هاد ليكريتور هادي الله يرضي عليكم شنو تتعني هادي؟ إلا بغينا نكتبوها كوم سا، شوف ممكن تلقاو 2 بي ممكن تلقاو بي. إلا لقينا 2 بي عارف شنو تندير بلوس 2 كا بي. وإلا لقينا بحال هكا راه هادي تتعني أن إكس إيكال بي سور 3 بلوس
ما عنديش plus de KP, seulement KP avec K appartient à Z. Donc chers élèves, هذه معلومات خاصني نبقى عاقل عليها مزيان. داكوغ؟ تري بيان. غادي نهضر على واحد نعطي واحد ليكزومبل تريتي فيه باش نفهمو مزيان لونغل اورينتي، لانه التلاميذ صراحه تتعصبوا من هاد. تخيل عندنا واحد لونغل مثلا نسميها، ولا نعطي اكزومبل. عندي واحد لو تريونغل ايكيلاتيرال A B C. داكوغ؟ الا قلت لك مثلا اعطيني واحد الميزور ديال لونغل بي بي سي بي ا. لونغل بي سي بي ا اللي هي لونغل اورينتي، شوف ها بي سي ها بي ا، شوف لو سونس كي غادي يكون من فيكتور بي سي ل بي ا. هاي لو سونس. هنا عندنا لورينتاسيون الي بوزيتيف. علاش؟ لان لو سونس عكس عقارب حركه عكس منحى حركه عقارب الساعه. داكوغ؟ دونك في هاد الحاله غادي تكون عندنا ندير واحد الميزور اللي هو بوزيتيف. شحال هنا هاد البلاصه هادي ملي تيكون عندنا واحد تريونغل ايكيلاتيرال، لي 3 زونغ تيكونوا متساويين، تيساويو ليا 60 درجه اللي هي اون دوغري، هي بي سور 3. داكوغ؟ بي سور 3. دونك شنو تندير هنا؟ بويسكو هنا عندنا لورينتاسيون بوزيتيف، دونك كندير بي سور 3 موديلو دو بي كوم سا. وهاد ليكريتور كيف ما قلنا انا نقدر نجي نكتبو بحال هكا P sur 3 plus 2kp. Donc, تخيلوا معايا سي كا appartient مثلا 0. شحال غيكون الميزور ديال بي سي بي ا؟ الوغ بي سي بي ا غادي يكون عندنا الميزور سويفونت 2 fois 0 fois بي غتكون 0، دونك غتكون عندنا غير بي سور 3. ها هو لا ميزور ديالها. مي سي كا مثلا ايكالا 1، إذا كانت كا كتساوي 1، الوغ بي سي بي ا شنو غتساوي في هاد الحالة؟ بي سور 3 بلس 2 فوا 1 فوا بي، غتكون هي 2 بي، ومن بعد نديرو توحيد المقام، غتولي عندي هنايا بي سور 3 بلس 6 بي سور 3 سي اكزاكتومون 7 بي سور 3. دونك شنو اللي تيبان عندي هنايا؟ في الاول لقينا واحد الميزور لهاد لونغل اللي كما تنهضروا عليها، لقينا بي سور 3. ابخي عاودنا كا بعدد اخر لقينا 7 بي سور 3. دونك شوف هاد ميم اونغل لقينا عندها دابا دو ميزور، و اشاك فوا الا عوضت كا بشي عدد غنحصل على ميزور اخر. هذاك الشيء علاش قلنا لونغل اورينتي ما عندناش غير ميزور واحد، عندها اون انفينيتي ديال لي ميزور. كل ما عوضتي هاد كا بشي عدد غتحسب وغادي تلقى واحد الميزور اخر. داكوغ؟ تري بيان. ليسونسيال في هنا في هاد لونغل اورينتي هو واحد لا ميزور تنسموه لا ميزور برينسيبال. لا ميزور برينسيبال ديال ديال لونغل اورينتي. الله يرضي عليك. قلنا لونغل اورينتي عندها بزاف ديال لي ميزور، واحد في هادوك لي ميزور كيتسمى ميزور برينسيبال. الا رمزت ليه هنا باغ اكزومبل مثلا بالفا، سيبوزون هذاك لا ميزور برينسيبال سميتو الفا. هذاك لا ميزور برينسيبال توجور il est compris entre moins p et p. غير هنا ممكن تكون عندنا ايكال، هنا عندنا ستريكت. داكوغ؟ دونك شاك انغل اورينتي اذا كان واحد عندها واحد الميزور اللي هو برينسيبال محصور بين بي موان بي و بي، يقدر يساوي بي مي ما يمكنش يساوي موان بي، سي بي او ستريكت موان بي. دونك هادي اغوتونير، نحفظ هادي. غادي نشوفو في لي زيكزيرسيس وهادشي تيتعطى حتى في لي دوفوار سوريي، كيتعطوك واحد الميزور ديال واحد لونغل اورينتي و تيقول لك لقى ليا الميزور برينسيبال ديال هذاك لونغل اورينتي. داكوغ؟ تري بيان. حاجه اخرى مهمه نعقل عليها، واحد القاعده اللي مهمه حتى هي نحفظوها مزيان، هو انه الا كان عندنا مثلا سي الفا
هو واحد ميزور برينسيبال مثلا ديال واحد لونغل اورينتي. كاع لي نومبر ou bien le nombre اللي تيتكتب sur la forme alpha plus 2kp إلا كان alpha ميزور برينسيبال أي عدد تيتكتب sous forme هاد الميزور برينسيبال plus 2kp تيكون aussi c'est un mesure ديال هاداك لونغل مي ماشي ميزور برينسيبال. المهم ميزور ديال هاداك لونغل اورينتي. دونك حتى هادي ا روتونير. داكوغ تري بيان. دابا غادي نشوفو واحد ليكزارسيس تري امبورطون باش الامور تكون مفهومه مزيان. فوالا ليكزارسيس غادي تتبعو معايا هنايا. Déterminer la mesure principale de l'angle orienté qui a parmi ces mesures la mesure x dans les cas suivants. Très bien. هذه question تتعطى في les devoirs surveillés. خاصنا نعرفو كيفاش نجاوبو عليها. Déterminer la mesure principale dans l'angle orienté qui a parmi ces mesures la mesure. Donc dans tous les cas, dans les cas suivants. Donc شوف شحال عندنا من حالة. دونك ناخدو هاد الحالة هادي. عطينا واحد لونغل اورينتي parmi les mesures ديالها عطينا مثلا 7 بي sur 2. دونك انا من هاد الميزور ديال هاد لونغل اورينتي اللي هو 7 بي sur 2 هاد لونغل اورينتي بغينا حنا نعرفو ليها شنو هو الميزور برينسيبال ديالها. دونك شوفوا الله يرضي عليك كاين عندنا مجموعة ديال الطرق. لا ميزور برينسيبال. دونك méthode الأولى méthode 1 la mesure principale. méthode 1 pour x égale on débit 7p sur 2. D'accord. إذا بالنسبة ل 7p sur 2 هذا واحد ميزور ديال واحد لونغل اللي انا كنقلب على الميزور برينسيبال ديالها. كندير تنلقى ميزور برينسيبال ديالها. الطريقه الاولى كنشد هاد 7 كنقسمها على 7 مقسومه على جوج. شنو تعطيني؟ الا قسمت 7 sur 2 غتعطيني 3.5. فوالا ممكن يكون عدد كبير هنا على هذا غدير الكالكولاتريس. انا ما درت لا كالكولاتريس لي والو لانه قسم بسيطه ديفيزيون سهله. من بعد شنو تندير؟ كنقلب على لو نومبر بير لو بلو بروش ل 3.5. شنو هو اقرب عدد زوجي ل 3.5؟ كاين عندنا واحد كبير وواحد صغير. الكبير هو 4 والصغير هو 2. لو بلو بروش شنو هو 4 هو القريب هو اللي قريب من 3.5. دونك شوف شنو تندير. كنشد 7 بي sur 2 ياك كندير موان شنو قلنا لو نومبر بير لي هو قريب من 3.5 هو 4. كنشد ندير هنا هاديك 4 مضروبه في بي توجور. هذاك لو نومبر بير لو بلو بروش لهاد العدد كنكتبو هنا مضروب في بي. وهنا تندير موان. فوقاش هاد الموان تنديرهم تيكون عندنا هذا بوزيتيف. اما ملي يكون عندنا هاد ميزيور نيجاتيف غادي نشوفو شنو تنديرو هنا. داكوغ تكون في هذيك الحاله بلس. انا قلتها لكم دابا. هنا تنمشي نحسب هاد الشيء اللي غادي يخرج لي هنايا هو الميزور برينسيبال اللي تنقلب عليه. وفعلا غادي نلقى محصور بين موان بي و بي. غندير توحيد المقام هنايا غتولي عندي 7 بي sur 2 موان 8 بي نضرب فوق في جوج تحت في جوج 8 بي sur 2. وهادي الا حسبنا شحال غادي نلقى موان بي sur 2. هنا راه بحال عندنا موان 1 بي sur 2. هذا راه ميزور برينسيبال. كاين اللي غادي يقول لي واش عرفتي هذا ميزور برينسيبال؟ علاش؟ لان موان بي sur 2 راه محصوره بين ناقص بي و بي. ابخي شنو تندير ملي تنعرف هذا راه ميزور برينسيبال هو اللي تنقلب عليه تنجي نكتب الوغ دونك شوف شنو تندير 7 بي sur 2 موان 4 بي كتساوي هادي. كنشد موان 4 بي نحولها للجهه الاخرى. شنو تولي عندنا 7 بي sur 2 تساوي موان بي sur 2. دابا راه عرفت انا لا ميزور برينسيبال هو هذا.
غير بغيت انا نكتبها على لا فورم اللي هو عندي في القاعده. هاد موان 4 بي نحولها للجهه الاخرى ولات 4 بي. حنا شنو قلنا؟ شوفوا الله يرضي عليكم، فين ما نلقى شي ميزور ديال واحد لونغل اورونتي كيتكتب على شكل اكس ايكال الفا بلس 2 كا بي افيك 2 كا راه هو عدد زوجي. هنا 7 بي سور 2 لقيتها كتكتب سو فورم واحد الميزور بلس ان نومبر بيرمودون في بي. هاد العدد هذا الا كان محصور بين ناقص بي و بي كنسميه ميزور برينسيبال، وفعلا هذا راه محصور بين ناقص بي و بي. واحد المعلومه مهمه، كاين اللي ما تعرفش كيفاش يعرف هاد العدد راه محصور بين ناقص بي و بي. كاين اللي تيستعمل كالكوليتيس وكاين اللي شنو تيدير. شوف معايا بصفه عامه، عندك ا على بي بي بصفه عامه، واحد الميزيون اون غادي تيتكتب على هاد الشكل ا بي على بي. ديما بطبيعه الحال بي توجور اعتبرو بوزيتيف، لانه حتى الا كانت عندنا معادله لتحت كنطلعو الفوق، و ا يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. باش نعرف هاد العدد هاد الميزور واش محصور بين ناقص بي و بي شنو تندير؟ كنشد سولمون ا على بي كنديرها اون فالور ابسولي ونشوف شنو غادي يخرج ليا. الا كان نومبر بوزيتيف كيبقى هو، كان نومبر نيجاتيف تتحيد المو وتيبقى الكسر. هذاك الشيء اللي غادي يخرج ليا هنا وهنا كنشوف الا كان نيميراتور صغر من دينوميناتور راه هاد العدد راه محصور بين ناقص بي و بي. اما الا كان نيميراتور كبر من دينوميناتور راه هاد العدد غير محصور بين ناقص بي و بي. الا خديت انا ناقص بي على جوج هنايا راه بحال عندنا ناقص واحد ياك. اذا الا شديت هاد ناقص واحد على جوج درتها اون فالور ابسولي تساوي واحد على جوج، واحد راه صغر من جوج. مادام واحد صغر من جوج، مادام الباص صغر من المقام، راه فعلا هاد العدد راه محصور بين ناقص بي و بي. اذا هذا هو لا ميزور برينسيبال. دونك شنو تنقولو هنا؟ دونك موان بي سور 2، هذا غير الشرح كتبتو لكم انا، موان بي سور 2 est la mesure principale de est la mesure principale demandée ou la cherchée. D'accord? Ils aiment bien. D'accord? Moins P sur 2. Donc, الطريقة اللي هي très simple ما فيهاش شي صعوبة. D'accord? الميثود الثانية، ميثود 2 شنو تندير؟ نقدر انا نجي عندي 7 بي سور 2، نقدر نجي شنو غادي ندير؟ غنشد هاد 7 غادي نقسمها على جوج، ولا نمشي نقدر نقلب انا شنو هو المولتيبل ديال 2 اللي قريب من 7 هو 6 ياك. دونك نقدر انا نجي نكتب كاين 6 وكاين حتى 8 في اللي مزيان. الا خديت 6 ديفيزي بار 2 تعطينا واحد نومبر اللي هو امبير، مي 8 سور 2 تعطينا نومبر. دونك سي ميو ناخد 8، سي ميو ناخدو 8. دونك شنو ندير هنا؟ نجي نكتب 8 بي موان بي، 8 بي موان بي هي 7 بي سور 2. شنو غتساوي ليا؟ غتساوي نفرق الكسرة تولي 8 بي سور 2 موان بي سور 2، et après تولي 4 بي موان بي سور 2، ولا غيرنا الترتيب تولي عندي موان بي سور 2 بلس 4 بي. et puisque موان بي سور 2 راه محصور بين ناقص بي و بي، alors moins p sur 2 est la mesure principale cherchée. هنا كان علينا حتى هنا تحت من هادي نكتبو اي puisque moins p sur 2 est compris entre moins pp, alors moins p sur 2 est la mesure principale cherchée. D'accord? Donc très simple. انا ننصحكم بالميثود الاولى، elle est très facile و sur place تتجاوبوا. هذه ميثود 3. هاد الميثود 3 شنو تنديرو هنايا؟ on pose
x égale alpha plus 2kp. Avec alpha est la mesure principale. La mesure principale. Donc, alpha نخلوها هنا نحولها للجهة الأخرى شتولي x moins 2kp كتساوي alpha. Très bien. أنا الميزور برانسيبال تنعرفو ديما محصور بين ناقص بي و بي. عندنا قدوة ألفا اللي هي الميزور برانسيبال، هادشي اللي كتبنا هنايا، سوا أو نا باردون. هذا الميزور برانسيبال اللي هو ألفا راه محصور بين ناقص بي، معندناش إيكال هنايا ستريكت، و بي. ومن بعد تنشد هاد ألفا اللي هي هادي كنعوضها بهادشي كامل اللي هو إكس موان دو كابي محصورة بين ناقص بي و بي. وشنو هي إكس؟ إكس راه هي كان لينا كاع حنا نكتبوها من الأول، إكس راه هي 7 بي سور دو، 7 بي سور دو، 7 بي سور دو، 7 بي باش منضيعوش الوقت سور دو. داكوغ؟ تخي بيان. إذا هاد 7 بي سور دو غادي نحاول دابا انكادري كا، غنمشي نقلب على لي فالور اللي ممكن ياخدها كا، وملي نلقى لا فالور دوكا غادي نلقى فالور وحده. ملي نلقى ديك لا فالور كنرجع هنا في هاد البلاصه نعوضها هنا في بلاصه، ولا سي هنا في هاد البلاصه هادي نعوضها هنا في بلاصه كا. ملي نعوض ونحسب هادشي غادي نلقى الفا اللي هو لا ميزور برينسيبال. دونك كيفاش تنأونكادري كا هنايا؟ لا ميور فاصون باش نأونكادري كا عندي بي تتبان هنا وهنا وهنا وهنا، دونك نشد هادو كاملين اما نقسمهم على بي ولا نضرب في واحد على بي، سي لا ميم شوز. المهم هاد بي تنمشي نحيد انا كاع، ملي تتقسم على بي ما تتبقاش تبان عندك بي، واش يبقى هنايا؟ غتبقى ليا موان زان، او لا عقل على واحد الحاجه اخرى كاع دير حتى طريقه اخرى بحال بي تنشدوها نعوضوها بواحد. دونك فيما تلقى بي هنا عوضها بواحد شتولي عندك هنا موان زان، وهنا إلا عوضنا بواحد 7 فوا 1 سي 7 سور 2 moins 2 fois 1 fois p donc c'est 2p. Voilà, ماشي تنعوضو pardon 2 fois k fois 1 c'est 2k. Voilà, ماشي تنعوضو بي بي 1 غير بحال تنعوضو بي بي 1. وفي الحقيقة شنو تنديروها؟ تنديرو لا ديفيزيون سور بي. داكوغ؟ وهنا شنو تولي عندي 1. من بعد تبقى ليا موان 2k، غادي نزيد نقص هنا 7 على 2 وهنا 7 على 2 وهنا 7 على 2. دونك نقص لداخل 7 على 2 باش تحيد ليا 7 على 2. داكوغ؟ De même, ici, on retransforme 7 sur 2, donc moins 1, moins 7 sur 2, 1, moins 7 sur 2. نديرو توحد المقام هنا شتولي عندي، تولي عندي moins 9 sur 2, moins 2k. هنا تولي عندي moins 5 sur 2 إلا درنا توحيد المقام. أبخي شنو غادي يكون عندنا؟ فوالا دونك غادي نضرب في واحد على جوج هنا وهنا وهنا. هنا إلا ضربت في واحد على جوج تولي موان 9 موان 9 سور 4. هنا إلا ضربت في واحد على جوج، واحد جوج تمشي مع جوج تبقى غير موان كا. وهنا إلا ضربت في واحد على جوج تولي عندي موان 5 سور 4. علاش حنا ضربنا في واحد على جوج؟ باش هاد جوج تحيد ليا. بقات ليا هاد الموان ساهل باش نحيدو نضربو في موان زان. ملي تنضرب في موان زان لي بلاص ديال هادو تيتبدلو، هنا تولي 5 سور 4 وغادي لما نضرب في موان زان تولي 9 سور 4. ابخي تنقسم 5 سور 4 شحال؟ راه هي 1.25. داكا؟ واحد الحاجة مهمة اللي ما نتابعش هنا إيكال، هنا إيكال، هنا إيكال. مي ملي ضربت هنا في موان زان شنو غادي يبقى؟ هاد لي بلاص تيتبدلو، حتى هاد لي سامبول تيتبدلو. هاد لو سامبول تيجي هنا وهذا تيمشي هنا، دونك هاد لو سامبول يولي هنايا وهاد لو سامبول يولي هنايا. إذا إيكال 9 سور 4 شحال تعطينا 9 سور 4؟ عطينا 2,25. دونك إي بويسكو كنكتب إي بويسكو
K appartient à Z. Donc, شنو l'anti اللي بين 1.25 جوج راه هو 2. Alors, K égale 2. Donc, شنو تنمشي أنا ندير هنا؟ كنرجع لهاد هادي اللي أطرت هنايا، نمشي لهاد K ونعوضها ب 2. Donc, alpha égale quoi? هاد alpha égale quoi? 7pi sur 2. هذاك الشيء اللي عندي هنايا، غير في بلاصة K غادي نعوضوها حنا ب 2. Moins 2 fois 2 fois B fois 2 fois B. Alpha égale à 7pi sur 2 moins 4pi. نديرو توحيد، غادي نديرو توحيد ديال المقام. داكوغ. دونك جو ريبيت، لقيت K كتساوي جوج. داكوغ. مشيت رجعت لهاد هادشي اللي وضعت انا هنايا، الفا كتساوي 7pi sur 2 moins 2kp. مشيت عوضت K ب 2. دونك اش ولا عندي؟ ب 2 fois 2b راه هي 4b. توحيد المقام غتولي عندي 7pi sur 2 moins 8pi sur 2 et c'est finalement 6 moins pi sur 2 وهي اللي لقيناها في لي زوطخ ميثود. دونك الله يرضي عليكم نتوما تيبقى لكم اختيار. انا تنصحكم بالطريقه الاولى. داكوغ. الطريقه الاخرى غادي نحتاجوها بزاف، هاد الطريقه ديال لونكادغومون اللي درنا هنا غادي نحتاجوها بزاف في البارتي 2 ديال التريغونومتري، سورتو في الحل ديال المعادلات والمطالب، لي زيكواسيون ولي زينيكواسيون. دونك نتوما مجبرين انكم تضبطوا الطريقه الاولى والطريقه الثالثه. الطريقه الاولى تستعملوها بحال في هاد لي كيسيون، الطريقه الاولى نستعملوها في بحال هاد ليكزيرسيس دابا اللي حنا تنجاوبو عليه، والطريقه الثالثه نعقلوا عليها باش نوظفوها في الحل ديال لي زيكواسيون لي زينيكواسيون. داكوغ. تري بيان. دابا غادي ندوزو شي سؤال اخر. غادي نمشي باغ اكزومبل 23pi sur 4 وغادي نركز انا على الطريقه الاولى. داكوغ. دونك x égale 23pi sur 4. غنقلبو على لا ميزور برينسيبال هنايا. دونك شنو غندير؟ غنشد 23 sur 4. شحال غتعطيني؟ غتعطيني الا حسبتها تعطينا 5.75. شنو هو لو بلو بروش نومبر بير ل 5.75؟ اقرب عدد زوجي لهذا هو 6. دونك شنو تنمشي ندير؟ شوف كناخذ هاد لو نومبر 23pi sur 4 وندير موان ونشد هذاك لو نومبر لو بلو بروش نومبر بير لو بلو بروش لي هو 6 نضربو في بي وتنحسب هذاك الشيء اللي يخرج لي انا راه هو لا ميزور برينسيبال. دونك شنو غادي ندير؟ نكتب ممكن كاع دير توحيد المقام غير في الوسط وتعطي ديريكتومون الريزولتا. هنا شنو غتكون الا حسبنا ديريكتومون؟ غتولي هنا موان 24pi sur 4 وإلا حسبنا تخرج ليا موان بي sur 4. داكوغ. ملي تلقى هاد لا ميزور يمكن ليك شنو دير؟ اون داكوغ. تشد موان 6 بي حول الجهه الاخرى. حنا دابا عرفنا هذا هو الميزور برينسيبال، غير باش يكون هذاك الشيء لوجيك مع او باش يكون هذاك الشيء بيان جوستيفي، سي ميو هاد موان 6 بي هاد العدد الزوجي اللي مضروب في بي نحولو للجهه الاخرى. شنو نجي نكتب؟ نخلي غير 23pi sur 2 يعني الميزور اللي تعطاني ايغال موان بي sur 4. ملي تنحول هاد لو تيرم بالجهه الاخرى بحال اللي عندنا ايكواسيون كيتبدل لو سين شنو تولي؟ غتولي عندي بلس 6 بي. داكوغ. وانا تنكتب alors ou bien d'où et puisque moins p sur 4 il est compris entre quoi? Moins p et p, alors la mesure principale demandée est quoi? Moins p sur 4. غادي نمشيو شي حالة أخرى اللي هي ناخدو مثلا هاد الحالة هادي اللي هي ناخدو هاد المرة شي نومبر نيجاتيف مثلا هذا moins 41pi sur 3. هنا شنو تندير؟ لازم تيكون عندنا نومبر نيجاتيف. حنا
إلا كنا هنا تنديرو موان ملي تيكون هاد لو نومبر نيجاتيف حنا غيوا نديرو موان تنديرو بلوس. نعقل على هاد لي تكنيك الله يرضي عليكم. غنشد بعدا 41 كنقسم على 3 نشد كنخدم غير بالنوم بوزيتيف 41 على 3 شحال غتعطيني. غناخدو الكالكولاتريس ونحسبو نشوفو شحال غتعطيني. فوالا 41 ديفيزي باغ 3 غتعطينا تقريبا 13.66. داكوغ تري بيان. أقرب عدد زوجي ل 13.66 هو 14. دونك شنو تنمشي ندير؟ on a moins 41p sur 3. D'accord. Au lieu باش ندير موان تندير بلوس. قلنا ملي تيكون هذا نيجاتيف au lieu باش ندير هنا موان تندير بلوس. بلوس هاد لو نومبر اللي هو البلو بروش لهذا اللي هو 14 مضروبة في بي. تو سامبلومون تنحسب شنو غادي يكون عندي هنايا. ندير توحيد المقام غتولي عندي moins 41p sur 3 plus هاد 3 إلا ضربنا في 4 دونك سي 2 غتولي عندي 42p sur 3. و إلا حسبت مزيان شنو غادي تولي عندي؟ غادي تكون عندي هي p sur 3 لأن moins 40p plus 42p sur 3 راه هي p sur 3. دونك راه دابا لا ميزور برينسيبال اللي تنبحثو عليه حنايا. مي شنو تنجي نكتب؟ دونك كنجي نكتب هاد موان 41p sur 3 الميزور اللي تعطاني في لا كيسيون وندير ايكال ونشد هاد 14 بي نحولها للجهة الأخرى نقربها عند بي سوغ ندوزها عند بي سوغ بحال اللي عندنا غير هاد ليكريتور تتساوي هادي. يعني انطلاقا من هادشي اللي درت نقدر نكتب هذا تيساوي لي بي سوغ 3 موان 14 بي. بي سوغ 3 moins 14p. D'accord. Et puisque p sur 3 la compris entre moins p et p, alors p sur 3 est la mesure principale cherchée. Donc elle est très simple. Parfois ممكن تصادفوا بعض الحالات اللي هي بارتيكولير بحال مثلا تقدر تصادف بحال هادي 104 بي ما عندي ما نديفيزي هنايا. شنو تندير هنايا؟ فين ما تلقى الله يرضي عليك مع النومبر بير مضروب في بي لا ميزور برينسيبال هنا هو زيرو توجور. ولكن باش نجوستيفي شنو غنجي نكتب؟ سي ميو نكتب اون 104 بي راه ايكال زيرو بلس 104 بي. حنا ملي تيكون عندنا واحد ميزور محسوبين موان بي و بي بلس واحد العدد زوج مضروب في بي راه هاد ميزور تنسميه ميزور برينسيبال. درنا جوستيفيكاسيون تقول لا ميزور برينسيبال شيرشي زيرو كار تكتب لي هادي وراه بيان جوستيفي. داكوغ. دونك فين ما يكون عندنا نومبر بير مضروب في بي راه لا ميزور برينسيبال ديال هاد لونغل اللي لا باغمي سي ميزور عندنا هذا راه هو زيرو. مي الا كان هنا ان بير شنو تيكون عندنا؟ Prenons un exemple. عندي x égale 315p. في هاد الحالة شنو تنديرو الله يرضي عليك؟ ملي تيكون عندنا هنا ان بير الميزور برينسيبال عقلو ليها ديما تيكون هو بي. تيبقى غير كيفاش خاصني نجوستيفي. يمكن ليا ندير 315p égale à quoi p plus 314p. دونك شنو عندي الفا بلس 2 كا بي عدد زوجي مضروب في بي وهاد بي راه إلي كومبري اونتر موان بي اي بي لأنه شنو قلنا على ميزور برينسيبال يقدر يساوي ليا بي. دونك ا روتونيغ ان نومبر بير مضروب في بي الميزور برينسيبال ديال هاد لونغل سي زيرو. ان نومبر امبير مضروب في بي ميزور برينسيبال توجور سي بي. داكوغ. Les autres cas اللي عندنا في l'exercice يمكن نخدمو بنفس الطريقة. Bon chers élèves, merci infiniment à votre attention. إن شاء الله في الفيديو اللي جاي غادي نهضر على لو سيركل تريغونوميتريك وغادي نهضر على كيفاش يمكن ليا نحدد l'abscisse curviligne principale. Merci infiniment
et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.